إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إخوتي الكرام، تكلمنا في أن النفس خلقها الله تبارك وتعالى وأغراها بالشهوات من أجل أن يحصل الابتلاء بالتكليف، وبينا قبل ذلك بأن الإنسان نقاط الضعف في نفسه استطاع أن يتجنبها وأن يجد بسيره إلى الله تبارك وتعالى، وكذلك إن استطاع أن يعرف ما هي الإيجابيات التي خلقها الله تبارك وتعالى في النفس استطاع أن يستغلها وأن يعبدها لربها تبارك وتعالى. ما زال الحديث بنا مستمرا في تعريف النفس وما هي خصائصها، لأن هذه الأخلاق التي غرسها الله تبارك وتعالى في النفس هي مجموعة الصفات التي يتكون منها البشر. كل إنسان ما هو إلا مجموعة من الصفات غرسها الله تبارك وتعالى في النفس بها. يجب أن نعلم أن القاعدة العريضة في النفس هي الضعف، وهذا الضعف ابتلي به الإنسان من أجل أمرين ظاهرين حكمة من الله تبارك وتعالى. فالقاعدة التي تدور عليها النفس أنها ضعيفة ولا قوة لها إلا بربها تبارك وتعالى. من هذه الحكم الأولى من أجل أن يتم الابتلاء، لأنها لو كانت قوية قادرة على مواجهة الابتلاء لم يكن هناك مقتضى للحكمة من الناس، لاستطاع كل إنسان دون أن يجد مشقة، لأن النفس خلقها الله تبارك وتعالى قوية لا تتأثر بما يقع لها من الابتلاءات. لكن أراد الله تبارك وتعالى أن يبتليها من أجل أن يظهر الصادق المحب من المتكاسل المنافق الذي يتلاعب، فكان لا بد من ضعفها في مقابلة الابتلاء. الثاني وهو ذو أهمية شديدة أن النفس كلما كانت ضعيفة كلما كانت ذات صلة بالله تبارك وتعالى، وإذا قويت
استغنت ووصلت إلى حد الكفر. رحمة الله تبارك وتعالى أن جعل النفس ضعيفة، وجاءت النصوص طافحة في القرآن والسنة تدل على أن النفس إن استغنت قويت، وإذا قويت كفرت. قال تبارك وتعالى: كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إذا جمعت له أسباب الأموال استغنى عن ربه تبارك وتعالى. الآية وإن نزلت في أبي جهل إلا أنها عامة في جنس الإنسان الكافر، أنه إذا توافرت له الأسباب كفرت نفسه واستغنت عن ربها تبارك وتعالى. ولذا باب لفرعون قال لقومه: ما علمت لكم من إله غيري. لماذا؟ لأن الأسباب جمعت للنفس فاستغنت عن الرب تبارك وتعالى، لكن عند الضعف تلجأ إلى الله. ولذلك لما أغرقه الله تبارك وتعالى قال: آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. إذا ضعفها خير لها من أجل أن تكون ذو حاجة إلى الرب تبارك وتعالى، لا تنفك عن طلب. ولذا انظر إلى قارون، قال: إن توافر للنفس أسباب المال فإذا بها تستغني عن الرب تبارك وتعالى. وقال في صاحب الجنتين الذي كفر في سورة الكهف لما توافرت له أسباب الدنيا قال: وما أظن أن تبيد هذه أبدا، لا أظن أن ما عندي من الحوائط البساتين والمزارع والأموال بكثرتها ما أظنها تهلك أبدا، وما أظن الساعة قائمة. كفر بالله تبارك وتعالى، لأن الظن هنا بمعنى الاعتقاد، بمعنى اليقين. رب إن لي عنده للحسنى ولئن رجعت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. هذه هي النفس. وكما في حديث الأقرع والأبرص والأعمى في الصحيحين والسنن لما سئل المال قال: إنما ورثته كابرا عن كابر، لأنه أصبح لكل واحد منهم كما بين الجبلين من الأنعام لا تحصى كثرة إلا أنه بخل. لماذا؟ لأن النفس إذا رأت لنفسها حسنا فإنها تستغني عن الذي خلقها بالقرآن وبالسنة، فضعف من أجل أن تلجأ إلى الله. في الصحيحين من حديث أبي هريرة قال صلى الله عليه وسلم: إن رجلا ممن كانوا قبلكم جعل يمشي في بردين يتبختر يتخايل يتكبر. قال: أعجبته نفسه فخسف الله تبارك وتعالى به الأرض فهو يتجلجل في بطنها إلى يوم القيامة. هذه هي النفس. إن رأت من نفسها حسنا تجبرت. عند أحمد وابن ماجه
عن بسر ابن جحاش القرشي قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ثم وضع أصبعه عليها وقال: يقول الله تعالى: يا ابن آدم أنى تعجزني وقد خلقتك من مثل هذا، ضعيف، من ماء حقير مهين. كان الله تبارك وتعالى الحالة التي توضع فيها بذرة الإنسان، فتجده يقول في القرآن: أو لامستم النساء، يكني ولا يصرح، لأنها حالة مزرية. وقال: فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما ترعاها: يا ابن آدم أنى تعجزني وقد خلقتك من مثل هذا، حتى إذا سويتك وعدلتك ومشيت بين بردين وللأرض منك وعيد حظ ونصيب. قال: جمعت ومنعت، جمعت المال واستغنيت به عن ربك، ومنعت الحقوق الواجبة، أن تعجزني وقد خلقتك من مثل هذا، حتى إذا سويتك وعدلتك ومشيت بين بردين وللأرض منك وعيد. جمعت ومنعت، حتى إذا بلغت التراقي قلت أتصدق وأنى أوان الصدقة. يجب أن يعلم كل إنسان أن الله تبارك وتعالى خلقه على ضعف من نفسه، لا يستطيع أن يصمد بجسده الضعيف، لا أمام الجبال الراسيات، ولا أمام الجوع والعطش، ولا أمام النوم، ولا أمام ما هو أدنى من ذلك. ولذا قال الله تبارك وتعالى حكاية عن لقمان: ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. أين أنت من الجبال الشوامخ الراسيات التي خوف الله تبارك وتعالى بها عباده في القرآن؟ موسى عليه السلام بعدما عبر البحر ببني إسرائيل جمع من قومه 70 رجلا وخرجوا من أجل مناجاة الرب تبارك وتعالى. فكان موسى عليه السلام يقوم الليل ويصوم النهار، فارتفع الإيمان. وعقيدة أهل السنة والجماعة: الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. تضافرت الأدلة على ذلك في الكتاب والسنة. ارتفع إيمان موسى عليه السلام جدا، فلما بلغ ميقات ربه قال: رب أرني أنظر إليك، محبة وشوقا إلى الله تبارك وتعالى. الله تبارك وتعالى خطأه في ذلك، إلا أنه عفى عنه. ما كان لموسى عليه السلام أن يتعدى مقام النبوة وأن يطلب مثل هذا الطلب. لماذا؟ لأن العباد لا يتحملون لضعف بنيتهم، لا يتحملون أن يروا الله تبارك وتعالى. في الصحيحين من حديث أبي موسى قال صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينام. في آخر الحديث قال: حجابه النور، لو كشفه
لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. لو كشف الله تبارك وتعالى الحجاب الذي بينه وبيننا، شعاع النور الذي يخرج من وجهه تبارك وتعالى يحرق السماوات السبع والأراضين السبع. النور الذي يخرج من وجهه يحرق كل شيء قابله. ولذا في البخاري من حديث ابن عمر قال صلى الله عليه وسلم: واعلموا أنه لن يرى أحد منكم ربه حتى يموت، لا رؤية للرب قبل الموت، وإنما هي للمؤمنين بعد الموت، أي بعد الوقوف بعرفة، بعد الحساب، ولأنها أيضا هي نهاية النعيم في الجنة. أما الكفار فيهم يومئذ لمحجوبون، كيف يرون ربهم تبارك وتعالى وهو أعظم نعيم لأهل الجنة. جاء موسى عليه السلام واشتد شوقه وحبه لربه تبارك وتعالى، قال: رب أرني أنظر إليك. قال: لن تراني، لا لأن رؤيتي مستحيلة، ولكن لأن بنية الإنسان ضعيفة لا تتحمل. البقرة أقوى من الإنسان بنيانا. في البخاري قال صلى الله عليه وسلم: ركب رجل من بني إسرائيل بقرة فالتفتت إليه وقالت: سبحان الله. البقرة تتكلم: سبحان الله، ما لهذا خلقنا، إنما خلقنا للحرث. فقال الرجل: سبحان الله، بقرة تتكلم؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أؤمن بهذا وأبو بكر وعمر. انظروا، البقرة لو ربطت في الشارع حتى الصباح في الطل والبرد لا تموت ولا تصاب بالمرض. طب الإنسان قد يهلك لو بات في العراء. ولذلك عند مسلم من حديث إبراهيم التيمي عن أبيه قال: كنا جلوسا عند حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه، فقال رجل عليه وسلم: لقاتلت معه ولأبليت، يعني بلاء حسنا في القتال. فأراد حذيفة رضي الله عنه أن يبين له أن نفسه ضعيفة وأنه لا يتحمل ليلة واحدة في البرد. فقال حذيفة: أأنت كنت تفعل هذا؟ فسكت الرجل. فقال حذيفة: لو رأيتنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة الأحزاب إذ جاءتنا ريح شديدة وقر برد. الصحابة فين؟ حفرين خنادق ومستخبيين فيها في الأرض من شدة البرد، عمالين بيكفكفوا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم بخبر القوم وهو معي يوم القيامة. قال: فأرموا، كلك سكتوا. فكررها النبي صلى الله عليه وسلم 3 مرات. مين اللي يدخل معسكر المشركين يتجسس ويأتيني بخبر القوم؟ قال: فأرموا 3 مرات. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قم يا حذيفة. قال: ولم يكن بد من طاعة الله ورسوله. قال: فقمت. شدة البرد
النبي صلى الله عليه وسلم عينه بعينه. قال فدعا لي النبي صلى الله عليه وسلم فكأنما أمشي في حمام، ماشي في مكان دافئ. وقال يا حذيفة لا تزعرهم علينا، ما تهيجهمش علينا. قال فأتيت معسكر المشركين قد عرى ظهره يصطلي بالنار بيدف نفسه. قال فأتيت بخبرهم ورجعت، فأعطاني النبي صلى الله عليه وسلم عباءة، قال فجعلتها علي ونمت حتى أصبحت، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يوقظني ويقول قم يا نومان، قم يا نومان. بنية الحيوان أشد من بنية الإنسان ولا شك. لو أن الله تبارك وتعالى جعل النفس قوية استغنت. الجبال بين الله تبارك وتعالى في القرآن، ودائما ما يستخدمها الله تبارك وتعالى لتخويف العباد من أجل أن يعلموا أن أنفسهم صغار ضعاف. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. موسى عليه السلام أغشي عليه لا لأنه رأى ربه، وإنما لأنه رأى الجبل وهو يندك. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك. ما كانش يصح ان اقول لك عايز اشوفك يا رب، تبت اليك. ثم في بني اسرائيل لما قالوا يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة، اقتلع الله تبارك وتعالى الجبل من الارض وجعله فوق رؤوسهم كأنه مظلة. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظل. هذه النفوس لا بد وأن يبين لها أنها ضعيفة، ويؤخذ منها الميثاق والعهد على العمل في حالة الإكراه. إذا كانت النفوس ضعيفة جاءت إلى ربها تبارك وتعالى طوعا واختيارا، وإما إذا شعرت بالقوة استغنت. ساعة الطويل في الصحيحين من حديث أبي هريرة يقول الله تبارك وتعالى للمؤمنين ماذا تنتظروا؟ كل أمة سحبت إلى النار، وأهل الإيمان من هذه الأمة وفيهم المنافقون في أرض المحشر، لتتبع كل أمة ما كانت تعبد. بقي أهل الإيمان، فيقول الله تبارك وتعالى ماذا تنتظروا؟ قالوا ننتظر ربنا. قال ولما لم تذهبوا معهم؟ قالوا يا ربنا فارقناهم في الدنيا من أجلك أفنتبعهم اليوم؟ ده احنا بعيد في أشد الحاجة إليه، ابتلينا بهم. تجد مثلا الولد في الثانوية ولا في الكلية وقذف الله تبارك وتعالى الإيمان في قلبه، أبوه يقول له تحلق لحيتك، لا والله لا أعصي الله تبارك وتعالى، اطلع بره. طب يصرف منين ويعيش ازاي؟ يا ربنا فارقناهم في الدنيا
وكنا في أشد الحاجة إليهم أفنتبعهم اليوم؟ فيقول الله تبارك وتعالى: هل بينكم وبين الله علامة؟ فيقولون بلى. فيقول: وما هي؟ فيقولون الساق. فيكشف الله تبارك وتعالى عن قدمه، عن رجله، عن ساقه. قال: فيسجد لها كل من كان يسجد لله في الدنيا طوعا واختيارا. شعر بأن نفسه ضعيف ولا قوام لها إلا بالله، فكان متصلا بربه في كل لحظة لأنه يشعر بضعفها. طيب، وقال كما عند أصحاب السنن بإسناد صحيح: عجب ربك من قوم يدخلون الجنة في السلاسل. الله، يخش الجنة ومربوط في الكلبشات. إيه نعم. ليه؟ لأنه ما أتى ربه طوعا واختيارا. جاء كسر رقبه اللي هم العبيد اللي احنا قاتلنا الكفار وجيء بهم أسرى، فلما رأوا حسن الإسلام علموا أنهم ظنوا بربهم ظن السوء، فأسلموا ودخلوا الإسلام وجاهدوا وأبلوا فيه بلاء حسنا. غفر الله لهم ويدخلهم الجنة يوم القيامة، لكن في السلاسل، لأنهم ما أتوا ربهم تبارك وتعالى طوعا واختيارا. عرض عليهم الإسلام في البداية فرفضوه حتى وقعوا في الأسر. هكذا الإنسان، والله تبارك وتعالى لما رفع الجبل فوقهم قال: خذوا ما آتيناكم بقوة. دي حالة إكراه رحمة ببني. أنزلت على موسى التوراة اعملوا بما فيه بقوة، بجد واجتهاد. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه، اعملوا بما فيه لعلكم تتقون غضب ربكم. الجبل فوق رؤوسهم. عند جماعة المفسرين جعل الرجل من اليهود يسجد على حاجبه الأيسر وينظر إلى الجبل بعينه اليمنى، ساجد وخايف. فمن رحمة الله تبارك وتعالى أن جعل النفس ضعيفا. وقال: وهي تجري بهم في موج كالجبال. أمر الله تبارك وتعالى السماء ففتحت أبوابها ونزل الماء، وأفتحت عيونها وارتفع الماء فوق الجبال وأغرق الأرض بمن فيها. وهي تجري بهم في موج شبه الموج كالجبال، وجعل الجبال عبرة للإنسان ليرى ما في نفسه من الضعف، وأنه لا حيلة له إلا بأن يتذلل لربه تبارك وتعالى لضعف نفسه. فالله جل وعلا يحب جدا من عبده أن ينكسر له وأن يخضع ويذل. انظروا إلى سيد الاستغفار: اللهم أنت عبدي وأنا ربك، اللهم أنت ربي وأنا عبدك. ووعدك ما استطعت. يعني أنا مقصر يا رب. الله تبارك وتعالى يحب جدا من العبد أن يكون مقصرا بين يديه، أن يكون منكسرا، يتهم نفسه بالضعف والتقصير. ولذلك شوف عائشة رضي الله عنها في حادثة الإفك في الصحيحين والسنن،
استأذنت النبي صلى الله عليه وسلم أن تذهب إلى والديها فأذن لها. دخلت، وبعد عدة أيام جاءها النبي صلى الله عليه وسلم من أجل أن يراها، فتركته وقامت إلى فراشها وهي تبكي. قالت: فتغشى الوحي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخذته البرحاء: أبشري يا عائشة، إن الله قد برأك. فقالت لها أم رومان أمها وأبوها أبو بكر: قومي إلى رسول الله فاحمديه اشكريه. قالت: والله لا أقوم إليه، وإنما أقوم إلى الله الذي برأني. قالت: ولشأني في نفسي أحقر من أن ينزل الله في قرآن، وإنما كنت أتمنى أن يري الله تبارك وتعالى رسوله رؤيا يبرئني فيها، رؤيا بس وهو نايم، أما أن ينزل في قرآن من السماء لا، أنا أقل من ذلك. ولذا وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت من شر ما صنعت. الاعتراف بالتقصير. لو ان واحد بيخدم الملك 40 سنة يقعد مع الملك يقول له: والله يعذرنا احنا مقصرين في خدمتك، يقوم له: لا انت مش مقصر ولا حاجة، خد دي. هو يخدم الملك ويتهم نفسه بالتقصير، فإذا بالملك يعجب به. لكن لو قال له: بقالي 40 سنة بخدمك ما قصرتش، يقول له: تعال، ويبدأ يدقق معاه في الحساب. والله تبارك وتعالى يدقق مع أوليائه ولا يدقق مع غيره. العوام يعفو الله عنه، أما الأولياء يدقق الله معهم لأنه يحبه. ولذا لما قال يوسف عليه السلام: اذكرني عند ربي، شوف القلب بدأ يلتفت للأسباب، دقق الله معه في هذه الكلمة، فلبث في السجن 7 سنين، لأنه ما كان ينبغي أن يقول مثل هذه الكلمة. كما أن الله يدقق معهم من جانب، يجزل لهم العطاء من جانب آخر لأنه يحبهم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله، له الحمد الحسن والثناء، لا إله إلا الله يقول الحق وهو يهدي السبيل. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وآل بيته كما صليت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، أعترف لك بأني ضعيف وما أنا فيه من النعمة إنما هو منك، وأبوء بذنبي، أعترف أني مقصر في عبادتك. لماذا سمي هذا الحديث سيد الاستغفار؟ وأن العبد إذا دعا به ربه تبارك وتعالى استجاب له وغفر له، لشدة ما في المعاني من الذل والانكسار بين يدي الرب. نجى الله تبارك وتعالى يونس بعدما قال: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لما انكسر بين يدي ربه تبارك وتعالى وبين ضعف نفسه
وأنه من الظالمين، فر من قومه بعد أن لم يستجيبوا له دون أن يأمره الله تبارك وتعالى بتركهم، وقبل من آدم وحواء لما قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وفي الصحيحين من حديث ابن عباس وعمر رضي الله عنهم لما خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى بدر وجعل يدعو ربه. شوف الذل، لا يستغني الإنسان بنفسه، الاستغناء عن الله كفر. ليه؟ لأن القلب له عبادات، لو زالت عبادة واحدة من عبادات القلب زال الإيمان وأصبح الإنسان كافرا والعياذ بالله. فمن اعتقد أنه استغنى عن ربه وأنه ليس ضعيفا محتاجا إليه في كل لحظة زالت عبادة الشكر والتوكل، عبادتان قلبيتان، زالت من القلب وكفر صاحبها. أنه يحتاج إلى ربه تبارك وتعالى في كل لحظة وأنه فقير إليه. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. رفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه وقال اللهم نصرك الذي وعدتني، اللهم أنجز لي ما وعدتني، اللهم إن تهلك هذه العصابة لا تعبد في الأرض. حتى سقط رداؤه من على منكبيه من شدة تضرعه، تذلل. فجاء أبو بكر رضي الله عنه ورفع الرداء على منكبيه وقال يا رسول الله بعض مناشدتك ربك فإنه منجز. الله تبارك وتعالى يرضى عن عبده إن انكسر بين يديه. لذا ستجد في القرآن والسنة أن النفس إن خرجت عن حد العبودية بالاستغناء عن الرب كفرت، فضعفها خير لها. ضعفها حتى في السمع والبصر، سمع الإنسان وبصره محدود. لكن لما أقول لك مثلا أكرمكم الله الكلب والفرخ يرى أحسن من الإنسان وأبعد منه. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الصحيحين إذا سمعتم صياح فضله فإنها رأت ملكا، وإذا سمعتم نهيق الحمير فتعوذوا بالله من الشيطان فإنها رأت شيطانا. نعم، حتى في علمه ضعيف، لأنه قبل العلم محاط بآفة الجهل، وبعده محاط بآفة النسيان. وقال الخضر لموسى عليهما السلام لما جاء العصفور ووقف على حافة السفينة وشرب من البحر، قال يا موسى ما علمي وعلمك في علم الله إلا كما أخذ هذا العصفور من الماء، ليس بشيء. ولذا لا يصبر على جوع ولا على عقل. صلى الله عليه وسلم لما خلق الله آدم جعل إبليس يطوف به، بيلف حواليه ويبص فيه، إيه الصنم ده؟ فلما رأى أن له جوفا
قال إن هذا خلق لا يتماسك. الله، ده فيه فم يعني محتاج للطعام، وفيه فرج، وخلق الإنسان ضعيفا. وإن كان المفسرون يقصرون تفسير الآية على ضعف الإنسان في مقابل النساء، لكن الآية أعم من ذلك. قال إن هذا خلق لن يتماسك، استنتاج، ضعيف. إذا علم الإنسان أنه ضعيف لجأ إلى ربه، وهو ذا المطلوب. أبو هريرة من الجوع لا يستطيع أن يصمد أمام الجوع يومين لضعفه. لذا وسيأتي مزيد بيان، يجب أن نعلم أن النفس ضعيفة، وأن الله تبارك وتعالى خلقها على ضعفها خيرا لها، من أجل أن لا تكفر، ومن أجل أن يتحقق الابتلاء من حكمة الله تبارك وتعالى. وللحديث بعد ذلك صلة إن شاء الله. اللهم استرنا ولا تفضحنا، وأكرمنا ولا تهنا، وعافنا واعف عنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم اجعل بلادنا وبلاد الإسلام آمنة مطمئنة. اللهم اجعل بلادنا وبلاد الإسلام آمنة مطمئنة. اللهم اجعل بلادنا اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شيوخ المسلمين، اللهم أصلح نساء المسلمين، اللهم أصلح أطفال المسلمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا يا ربنا ولا معنا ولا حولنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والحمد لله رب العالمين، وأعتذر أني أطلت عليكم.